عسلامة الناس الكل، معكم ياسين من انبوكسينج تين، واليوم باش نعملوا ريفيو ما بين 3 تليفونات واللي هما لي جي في 30 الهواوي بي 20. دونك نتعداو نحكيو على الكوتي ديزاين. كل الديزاين نتاعهم ياسر مزيان، كلهم الكونتور نتاعهم ان الومنيوم ولا رير اون غلاس كيما نلاحظوا. نبداو بالجي في 30، وين نلقاو اكران يمثل 81.2 الفاصل القدمية نتاع الاكران. بالنسبة للون بلس 6 الاكران يمثل 83.8 من الفاصل القدمية نتاع الاكران. وبالنسبة للبي 20 الاكران يمثل 80.4 من الفاصل القدمية نتاع الاكران. الكل كما نلاحظوا عندهم دو كاميرا، مي بالنسبة للجي في 30 والون بلس 6 لومبرانت نلقاوها من الخلف، مي في الهواوي بي 20 نلقاو لومبرانت من قدام. بالنسبه للديمونسيون بريسك كلهم كيف، مي اخف واحد في الوزن نتاعو هو اللي جي في 30، ومن بعد نلقاو الهواوي بي 20، ومن بعد الون بلس 6. نتبداو نحكيو على الديسبلاي. دونك اللي جي في 30 تيجي مع اكران بي اوليد اللي هو كيما السوبر اموليد اللي موجود في الاس 9، اكران 6 بوس دو ريزوليسيون 1440 في 2880 بكسل، 18 نيفيام، 537 ppi par inch. بالنسبة للون بلس 6 الكاليتي ديكران اموليد ريزوليسيون 1080 في 2280 بكسل، 402 ppi مع الابعاد جديدة 18 نيفيام. ما ننساوش ان الاكران 6.28 انش، تسمى اكبر اكران بينات التليفونات الثلاثة. بالنسبة للهواوي بي 20 كاليتي ديكران IPS LCD 5.8 انش avec une résolution 1080 في 2240 بكسل، 18 نيفيام، 429 ppi par inch. نتحدثوا البرفورمانس تاع التليفونات نتاعنا. التليفونات الكل يجيو مع الاندرويد 8 اوريو، مي الون بلس 6 عمل ميزاجور للاندرويد 9. نبداو مع لي جي في 30، يجي مع بروسيسور سناب دراجون 835 octa-core 4x2,4 GHz et 4x1,9 GHz avec une GPU Adreno 540. نجمو نلقاو التليفون هذا دو فيرسيون، الفيرسيون الاولى 4 جيجا د رام 64 ستوكاج، والفيرسيون الثانيه 4 جيجا د رام avec 128 جيجا ستوكاج. بالنسبه للون بلس 6 التليفون يجي مع الاندرويد 8، مي ديرنييرمون عمل ميزاجور للاندرويد 9 مع واجهه اوكسيجين او اس. يجي مع بروسيسور سناب دراجون 835 4x2,8 GHz et 4x1,7 GHz avec une GPU Adreno 630. Le téléphone est m'a deux versions, ou plutôt trois versions. Version de 6 Go de RAM et 64 stockage. Version senior m'a 8 Go de RAM avec 128 Go de stockage ou 256 Go de stockage. بالنسبة للهواوي بي 20 التليفون يجي مع l'Android 8.1 مع واجهة MIUI 8.1 avec un processeur Kirin 970 octa-core 4x2,4 GHz et 4x1,8 GHz مع GPU Mali G 72 MP+. وهو التليفون الوحيد اللي ما تنجمش تركب له كارت ميموار. يجي مع 4 جيجا د رام و 128 جيجا ستوكاج. دونك نتعداو نعملو تيست سبيد للتليفونات نتاعنا ثلاثة. كما نلاحظوا ما فما حتى ابليكاسيون محلولة. هوني في الجي في 30 4 جيجا د رام، وفي الون بلس 6 جيجا د رام، وفي البي 20 4 جيجا د رام. نبداو بالفيسبوك. نلقاو البي 20 تحل، ومن بعد الون بلس 6، ومن بعد الجي في 30. نتعداو للانستغرام. بس كيف مي الجي في 30 ريفريش اسرع. نبداو للياهو. في الون بلس 6 جوجل بلاي 1 2 3
كيف الوان بلس 6 وبعد لي جي في 30 وبعد البي 20. 1 3 يوتيوب في البي 20 بعد الوان بلس 6 وبعد لي جي في 30. نتعدى تو للجوجل 1 3 دونك بريسك كيف تو نتعداو باش نحلو السيت ويب ابل 1 2 3. دونك في الوان بلس 6 من بعد بي 20 من بعد لي جي في 30. نتعداو تو للسابوي سيرف 1 2 3. دونك لي جي في 30 والوان بلس 6 نفس الوقت. دونك نتعداو نحكيو على الكاميرا برينسيبال التليفون نتاعنا. بالنسبه للجي في 30 كاميرا برينسيبال 16 ميجا بكسل f 1.6 اوبتيكال ايمج ستابيليزيشن افيك ليزر اوتو فوكس. بالنسبه للكاميرا الثانيه 13 ميجا بكسل f 1.9 لوبجيكتيف نتاعها تصور لك 135 ديجري كيما الجو برو. عندنا بليزيور مود في الجي في 30 كاين مود سلو موشن بانوراما وما ننساوش الاي اي كاميرا انتليجون كاميرا. بالنسبه لتصوير الفيديوهات اللي في لي جي في 30 دونك نلقاو يصور 4K 30 images par seconde Full HD 30 ou 60 images par seconde HD avec 120 images par seconde de slow motion. بالنسبه للون بلس 6 caméra principale 16 ميجا caméra f1.7 avec optical image stabilization. caméra الثانيه 20 ميجا كيف f1.7 l'objectif نتاعها نتصور لك portrait mode. بالنسبه للفيديو يصور لك 4K 30 ou 60 images par seconde Full HD 30 ou 60 ou 240 images par seconde و HD 480 images par seconde بشكل slow motion مزيانه برشا فوتو HDR. نتعديو للبي 20 الكاميرا نتاعو 12 ميجا بكسل f1.8 والكاميرا الثانيه 20 ميجا بكسل f1.6 باش يصور لك بورتري مود ويعمل زوم فول 2 من غير ما يحصل حتى نمبر بيكسل. تصوير في الليل مزيان برشا الهواوي بي 20. نتعديو للكاميرا سيلفي في لي جي في 30 مالوروزمون 5 ميجا بكسل f2.2 في الوان بلس 16 ميجا بكسل f2.0 فوتو HDR يصور لك فول HD avec electronic image stabilization تخرج لك دي فيديو ستابل. بالنسبه للبي 20 نلقاو كاميرا سيلفي 24 ميجا بكسل f2.0 تصور لك فيديو فول HD 30 images par seconde. دونك الخلاصه تاع الكاميرا بالنسبه للكاميرا برينسيبال اعز كاميرا بالنسبه لي جي في 30 اعز بورتري مود تنجم تحصل عليه في الون بلس 6 وفي التصوير الليلي اعز حاجه الهواوي بي 20. دونك بالنسبه للباتري في لي جي في 30 وفي الون بلس 6 زوز باتري 3300 mAh وفي البي 20 3400 mAh. مي الون بلس 6 اكثر واحد يشد تشارج من بعد لي جي في 30 من بعد الهواوي بي 20. دونك بالنسبه للخصائص لي جي في 30 يتميز بالليكرون تاعو يتميز باللونجل اوفير نتاع الكاميرا الثانيه. نلقاو كيف لومبرانت من الخلف تنجم تحل التليفون نتاعك بالريكونيسونس فاسيال مع التابلوجر ولا بالكنوب كود. تختار كنوب كود كيما هكا ويتحل التليفون نتاعك ولا بعد نتاع ليكرون عجبوني برشا ما نلقاش نوتش البازل ياسر قليل كيف العرض مواتي الطول اكسيتيرا. بالنسبه للون بلس 6 اهم ميزه نتاعو هو الاكسجين او اس والاندرويد 9 باش تمتع افضل تجربه استعمال اندرويد. تشبه ياسر الاستعمال نتاع الايفون التليفون خفيف ياسر ما يلاقيش بالكل فيه بليزيور اوبسيون كيما الفيس اي دي نتاعو سريعه ياسر جوست دوب ما تغزر التليفون تحل التليفون بوجهك ديريكت. دونك كيما نلاحظوا هوني ما نلقاوش لا بوطون اون لا قرص روتور لا حتى شي. استغلال المساحه نتاع ليكرون طايره برشا جوست تسوايبي الفوق تخرج من الابليكاسيون ولا تسوايبي على جنب للقرص الروتور. ما ننساوش القرص اللي هو الموجود في الون بلس 6 باش تتحول من مود سيلونسيو مود فيبرور لمود سونوري. قرص كيف بالنسبه للهواوي بي 20 اللي ما عجبنيش فيه انهم حطوا لومبرانت من قدام ما استغلوش بالبيع المساحه نتاع ليكرون مي الكولور نتاعو عجبني على الاخر والمود نوي كيف فيه طاير. دونك هذا نكون وصلنا لاخر الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم. بقى كان نقول لكم قولوا لي انتم شنو التليفون اللي عجبكم كوتي ديزاين كوتي بيرفورمانس
كوتي كاميراوات، كوتي سوفت وير. بالنسبه لي كوتي ديزاين ما نجمش نحكم، نحبذ اكثر الون بلس 6 واللي جي فيترون. كوتي ليكرون كيف نحبذ اكثر لي جي فيترون. كوتي سوفت وير وبرفورمانس نحبذ بالطبيعه الون بلس 6 باسكو فيه الاندرويد 9 والاكسجين او اس اللي هو تسمى بيور اندرويد، واخف اندرويد تنجم تلقاه كيما الجوجل بيكسل. كوتي كاميراوات بالنسبه للكاميرا برينسيبال نحبذ اكثر لي جي فيترون، تدخل لي دو كاميرا كما قلنا. البورتري مود يكون للون بلس 6 والمود نايت يكون للبي 20. وهكا من بعد كان نقول لكم على الاسماء تاع التليفونات هذه، مش يكون الون بلس 6 يكون 1,500,000 دينار، هواوي بي 20 يكون في 1,400,000 دينار، واللي جي في 30 1,250 دينار. تلقاو اللين اللوطه نجموا تدخلوا وتشوفوا الاسماء. وبقى نقول لكم ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتعملوا جيم على الفيديو. نشوفكم في فيديو اخر. ابيانتو.